بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه ان شاء الله تعالى اللي غادي نشوف فيه الدرس ديال فونكسيون لينيير، الداله الخطيه للسنه الثالثه اعدادي. اذا اول شيء غادي نبداو به، غنبداو بواحد لاكتيفيتي اللي غادي يعطينا لا ديفينيسيون، يعني التعريف ديال لا فونكسيون لينيير، يعني الداله الخطيه. دونك اون كونسيدير لو طابلو سويفون دو بروبورسيوناليتي سويفون. دونك عندنا هذا الجدول، هذا جدول تناسبي. دونك لا كيستيون 1، السؤال الاول هو calculer le coefficient de proportionnalité. دونك نحسبوا معامل التناسب. السؤال الثاني هو donner f de x en fonction de x. دونك f de x en fonction de x. دونك دابا نشرحوا هذا الشيء. donner f de x en fonction de ax. Et quatrième question, donner le coefficient a en fonction de f de x et x. دونك هادشي دابا غادي نشرحوه باش نفهموا مزيان. دونك اول شيء حنا كنعرفوا الجدول التناسبي. دونك نشوفوا مثلا هذا الجدول هذا. دونك عندنا عدد السطر الثاني هما وهادو هما عدد السطر الاول. الا بغينا عدد السطر الثاني شنو درنا عدد السطر الاول؟ دونك هنا معامل التناسب هنا ضربناه في 4. دونك هنا ضربناه في 4 يعني 10 فوا 4 عطاتنا 40. دونك هاد 20 حتى هي ضربناها في 4 عطاتنا 80. ضربنا 30 فوا 4 عطاتنا 120. ضربنا 5 فوا 4 عطاتنا 20، يعني معامل التناسب هو 4. دونك من هنا لهنا اش كنديرو القسمه، يعني كنقسموا على 4 وكنقولوا بان 4 هو معامل التناسب. دونك نديرو لا ريبونس ديال لا كيستيون 1، يعني كالكولي لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي وغنسميوه ا، رمزنا ليه ا. مزيان. دونك قلنا الا بغينا نحصلوا على معامل التناسب هو تنقسموا عدد السطر الثاني على عدد السطر الاول. غادي نديرو 40 sur 10 est égal à quoi؟ تساوي 80 على 20. دونك تنقسموا عدد السطر الثاني على عدد السطر الاول. دونك هنا غنديرو 120 sur 30 sur 30. غادي نقسموا دابا 20 sur 5 est égal à 20 sur 5. الا قسمنا هادشي كلش تعطينا 4. الا قسمنا 40 على 10 عطاتنا 4. قسمنا 80 على 20 عطاتنا 4. قسمنا 120 على 30 عطاتنا 4. قسمنا 20 على 5 عطاتنا 4. مزيان. دونك هاد 4 هذا الوغ 4 هو لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي وغادي نرمزو ليه ب ا. دونك alors le nombre 4 est le coefficient de proportionnalité. Donc 4 هو le coefficient de proportionnalité هو 4. اش نرمزو ليه؟ دونك غنقولوا بان رمزنا الكوفيسيون هو ا. دونك alors le coefficient هو 4، يعني ا تساوي 4. حنا رمزنا ليه ب ا. دونك لو كوفيسيون هو 4. مزيان. دابا نمشيو للسؤال الثاني. قال لك هنا دوني اف لي اكس اون فونكسيون دو اكس. شوف معايا مزيان. دابا هاد اكس هذا اعداد ديال السطر الاول، سميناهم اكس، رمزنا لهم اكس. والاعداد ديال السطر الثاني سميناهم اف لي اكس. مزيان. اشنو درنا لاعداد السطر الاول باش حسنا على عدد السطر الثاني؟ يعني ضربنا عدد السطر الاول في 4 وحنا نلقاو عدد السطر الثاني. يعني غادي نقولوا بان دوزيامون، يعني قبضنا عدد السطر الثاني اللي هما اف لي اكس، ها هما هادو هما عدد السطر الثاني رمزنا لهم باف لي اكس. فاش ضربنا عدد السطر الاول لقينا عدد السطر الثاني، يعني قبضنا عدد السطر الاول ضربناهم في 4. يعني غنديروا 4 ضربناها فاش في اعداد السطر الاول، يعني عدد السطر الثاني كيساوي 4 مضروب في عدد السطر الاول. مزيان. دونك هذه هي الكتابه ديال دوني اف لي اكس اون فونكسيون دو اكس. يعني خصنا نلقاو اف لي اكس هنا ونلقاو في الطرف الاخر اكس. هذه هي دوني اف لي اكس اون فونكسيون دو اكس. حنا لقينا اف لي اكس اون فونكسيون دو اكس. هذه لا كيستيون 2. مزيان.
La question 3. Donnez f les x en fonction de ax. كي قلنا بان 4 هي a. alors troisièmement غادي نعطيو f les x غادي نحيدو هاد 4 ونديرو بلاصتها a. très bien. مزيان. دابا لقينا هاد ليكريتور هادي مزيان. اشنو درنا؟ حيدنا هاد 4 رمزنا ليها ب a. حيت ديجا قلنا الكوفيسيون هو a. مزيان. نمشيو لا quatrième question. Maintenant, donnez le coefficient a en fonction de f les x et x. مزيان. quatrièmement. très bien. اش عندنا؟ وصلنا لهاد العلاقه هادي، وصلنا لان f les x كتساوي a x. هاد الكتابه اش كتعني؟ كتعني بان اعداد السطر الثاني ضربناهم في معامل التناسب. دونك اعداد السطر الثاني حصلنا عليها بضرب اعداد السطر الاول في معامل التناسب. مزيان. دونك عندنا هاد العلاقه، عندنا هنايا بحال عندنا الضرب. دونك هنا عندنا الضرب. دابا شنو بغينا هنايا؟ بغينا ا تكون عندنا هنايا، عندنا بحال المعادله. دونك الا بغينا ا غادي نحولوا اكس للطرف الاخر، غتولي قسمه، غتولي اف لي اكس سور اكس. مزيان. نورمالمون كيفاش حصلنا على ا معامل التناسب؟ كيفاش حصلنا عليه؟ هو قسمنا اعداد السطر الثاني على اعداد السطر الاول، اعداد السطر الثاني على اعداد السطر الاول. يعني هنايا قسمنا اعداد السطر الثاني على اعداد السطر الاول، هما يعطونا معامل التناسب. اذا حتى هذه علاقه غادي نخدموا بها. مزيان. دابا نمشيو نعطيو لا ديفينيسيون ديال فونكسيون لينيير. دونك لا فونكسيون لينيير هي واحد لا فونكسيون كي سيكري سو فورم دو اف لي اكس تساوي ا اكس. دونك هذه هي لا فونكسيون لينيير. دونك هاد الفونكسيون لينيير جبدناها من هاد لاكتيفيتي. دونك نعطيو دابا لا ديفينيسيون. دونك دوزيامون définition. Définition. Donc A est un nombre donné. Est un nombre donné. عدد معلوم. est un nombre donné. Donc une fonction linéaire est une fonction qui s'écrit sous forme. Donc la forme ديالها هو f لي x كيساوي ax. دونك هذه هي لا فونكسيون لينيير كتكتب على هذا الشكل، بحيث a كنسميوه لو كوفيسيون دو لا فونكسيون f de la fonction f. Donc a قلنا هو المعامل ديال لا فونكسيون f، يعني هو لو كوفيسيون، وكنسميو ax. دونك ax كنسميوها هي ليماج. دونك ax كنسميوها دونك اي ليماج du nombre x par la fonction f. مزيان. Donc ax هي l'image du nombre x par la fonction f. واش كنسميو x كنسميو l'antécédent du nombre ax par la fonction f. Donc نكتبو donc x هو l'antécédent du nombre ax par la fonction f. و ax هو l'image du nombre x par la fonction f. نشرحوا هذا الشيء في الجدول باش يبان لكم مزيان. دونك هذا لو نومبر هذا 40 كيتسمى هو l'image du nombre 10 par la fonction f. وهذا 80 كتسمى l'image du nombre 20 par la fonction f. وهكذا حتى 120 حتى هو كيتسمى l'image
du nombre 30 par la fonction f, ou le nombre 20 حتى هو l'image du nombre 5 par la fonction f. هادو كيتسموا لي زيماج، وهاد الأعداد اللي هنا اللي هما x كيتسموا لونتيسيدون de la fonction, donc l'antécédent du nombre ax par la fonction f. D'abord, عطينا la définition ديال la fonction linéaire. توصلنا الآن بأن la fonction linéaire هي la fonction qui s'écrit sous forme de f x تساوي ax. donc هذا هو الكتابة العامة ديال الدالة الخطية. la fonction linéaire كتكتب على هذا الشكل، وهذا لو نومبر a سميناه لو كوفيسيون دو لا فونكسيون f، يعني هذا a هو لو كوفيسيون، وهذا لو نومبر ax هذا كامل هذا ax كنسميوه ليماج دو نومبر x بار لا فونكسيون f، يعني ax هذا ax كله هو ليماج ديال x، ax هو ليماج ديال x بار لا فونكسيون f. مزيان، واش كنسميو هذا لو نومبر x هذا اللي تيكون هنايا x كنسميوه l'antécédent ديال ax par la fonction f، يعني x كنسميوه l'antécédent ديال لو نومبر ax par la fonction f. دونك غادي نديرو هنا امثله باش نفهموا مزيان هذا الفوكابولير اللي عطينا هنايا اللي كنخدموا به في لا فونكسيون لينيير. دونك اكزامبل، دونك les fonctions suivantes sont des fonctions linéaires. نعطيو مثال مثلا f ل x تتساوي 3x. مزيان، هذه سيت اون فونكسيون لينيير. علاش؟ حيت تكتب على شكل f ل x تساوي ax، بحيث a في هذه الحاله a شحال تساوي اللي هو معامل التناسب، لا كنسميوه معامل، دونك كنسميوه لو كوفيسيون دو لا فونكسيون، اللي معامل ديال الداله هو 3. مزيان، هذه سيت اون فونكسيون لينيير. مزيان، مثلا f ل x تتساوي مثلا 4x، هذه حتى هي فونكسيون لينيير بحيث a تساوي 4. مزيان، لا فونكسيون ممكن نرمزوا لها برمز اخر، ممكن نسميوها جي، ماشي بالضروري اف. مثلا جي اكس كتساوي مثلا 3 sur 2 اكس. في هذه الحاله لو كوفيسيون ا تساوي 3 sur 2. مزيان، نشوفوا مثلا نسميو اسم اخر، مثلا كالي اكس اش كيساوي مثلا موان 6 اكس. في هذه الحاله لو كوفيسيون هو موان 6. مزيان، نعطيو مثال اخر اش لي اكس، يعني ممكن نرمزوا لا فونكسيون باش ما بغينا اي حرف ممكن نرمزوا لها كما بغينا. دونك ممكن نكتبوا هنايا موان 7 sur 2 اكس، حتى هذه سي اون فونكسيون لينيير بحيث a هو موان 7 sur 2. دونك هاد 3x هي ليماج du nombre x par la fonction f. 4x هي l'image du nombre x par la fonction f. 3 sur 2x هي l'image du nombre x par la fonction g. Moins 6x هي l'image du nombre x par la fonction k. Moins 7 sur 2x هي l'image du nombre x par la fonction h. مزيان، x اش كنسميوه؟ كنسميوه l'antécédent du nombre 3x par la fonction f. هنا x كيتسمى l'antécédent du nombre 4x par la fonction f. هنا x اش كنسميوه؟ l'antécédent du nombre 3 sur 2x par la fonction g. هنا x اش كنسميوه؟ l'antécédent du nombre moins 6x par la fonction k. هذا nombre x اش كنسميوه؟ l'antécédent du nombre moins 7 sur 2x par la fonction h. Très bien. مزيان، دابا عطينا لي زيكزامبل ديال لي فونكسيون لينيير. ناخذ مثلا المثال اللي خدينا في الجدول، ناخذ قلنا هنايا اف لي اكس، المثال اللي خدينا في الاول تساوي 4 اكس. مزيان، هذه هي لا فونكسيون اللي خدينا من الجدول التناسبي، بان اف لي اكس
تتساوي 4 فوا اكس، يعني كنضربوا عدد السطر الاول في 4 وكنلقاو اف لي اكس. مزيان، ناخذوا هاد الفونكسيون لينيير. مزيان، نشوف معايا الجدول مزيان. دابا هاد اكس هنا اللي هنا وهاد اكس اللي هنا شوفوا معايا مزيان، انا عوضتهم ب 10 دونك هنا كاينه فوا. مزيان، دابا غادي نبداو بهاد العدد الاول اللي هو 10. اش غتعطينا؟ دونك اف لي 10، دونك عوضت اكس باش ب 10، غندير 4 فوا هاد اكس تا هي نعوضها ب 10. اش غتعطيني؟ 40. يعني اف لي 10 هي 40، يعني 40 هي ليماج دو نومبر 10 باغ لا فونكسيون اف. مزيان، نمشيو دابا لو نومبر 20. دونك اف لي اكس شحال تساوي 4 فوا اكس ياك. دابا اش غنديرو هاد اكس هادي غادي نعوضوها باش ب 20، نشوف شحال غتعطينا. دونك غنديرو اف لي 20 4 فوا 20، اي اكس عوضتها ب 20 وهاد اكس عوضتها ب 20، لقيت هي شحال كتساوي 4 فوا 20 هي 80. دونك 80 هي ليماج دو نومبر 20 باغ لا فونكسيون اف. مزيان، نمشيو دابا نشوفو لو نومبر الاخر اللي هو 30. اون كنطلقو ديما من لا فونكسيون 4 فوا اكس. دابا اش غادي ندير؟ غنعوض اكس باش غنعوضها ب 30، غتعطيني اف لي 30 اش كتساوي هي 4 فوا 30، غتعطينا هي 120. الوغ 120 هي ليماج دو نومبر 30 باغ لا فونكسيون اف. دونك هذه هي اف لي 30. مزيان، نمشيو نشوفو دابا 5. دونك اون ا اف لي اكس كتساوي 4 فوا اكس. مزيان، دونك اش غندير؟ اكس غنعوضها باش ب 5، غتعطيني اف لي 5 اش كتساوي 4. دونك هاد اكس تا هي نعوضها باش نعوضها ب 5، تعطينا 5 كتعطينا هي شحال؟ هي 20. دونك 20 هي ليماج دو نومبر 5 باغ لا فونكسيون اف، و 5 هي لونتيسيدون دو نومبر 20 باغ لا فونكسيون اف. دونك هاد العدد اللي هنايا هذا كيتسمى لونتيسيدون، وهذا العدد اللي هنا كيتسمى ليماج. هذا كيتسمى لونتيسيدون وهذا هذه ليماج، هذا لونتيسيدون وهذه ليماج، وخرج لنا نفس النتيجه اللي كاينه هنايا. دونك اون جينيرال الا بغينا نحسبوا الصوره ديال شي عدد كناخذوا داك العدد وتنعوضوا اكس بهذاك العدد وتلقاو الصوره ديال هذاك العدد. دونك نعطيو مثال. دونك مثلا عندنا اف لي اكس كتساوي 3 اكس. مزيان، هنا نقولوا كالكولي لي زيماج. دونك لي زيماج ديالنا كنرمزوا لها مثلا بحال مثلا نديرو مثلا كالكولي لي زيماج دي نومبر مثلا نديرو مثلا موان 2 4 مثلا et 3 par la fonction f. مزيان، يعني نحسبهم par la fonction f. دونك في لا ريبونس غنقولوا دابا بغينا نحسبوا مثلا f لي موان 2. دونك اش غنقولوا؟ اون f لي x كتساوي 3x. مزيان، دابا نحسبوا f لي موان 2. دابا شنو قلنا؟ x عوضنا موان 2، الوغ غنعوضوا هاد x تا هي موان 2، غنديروا 3 فوا موان 2. دونك 3 فوا موان 2 هي موان 6. دونك دابا حسبنا f لي موان 2 هي موان 6. مزيان، دابا حسبنا ليماج ديال لو نومبر موان 2 باغ لا فونكسيون f. نمشيو دابا نحسبوا ليماج ديال نومبر 4 باغ لا فونكسيون f. دونك غنديروا نفس الشيء، هنا ضروري نحط الداله نحط الفونكسيون اف لي اكس كتساوي 3 اكس. مزيان، دابا اش غندير؟ نعوض اكس هنا ب 4 هنا ب 4، غتعطيني اف لي 4 تساوي 3 نعوض اكس ب 4 تعطيني هي 12. دونك اف لي 4 هي 12. نمشي نحسب دابا اف لي 3. دونك نفس الشيء نحط لا فونكسيون والثاني باش ما نغلطش. دونك اف لي اكس كتساوي 3x. دونك نحسب دابا اف لي
les 3 il y a 3 fois 3 هي 9 دونك اف دونك ليماج ديال النمبر 3 هو 9 دونك حتى هنا غادي نكونوا تكلمنا على ليماج ديال نومبر باغ اون فونكسيون نمشيو دابا نشوفوا كيفاش نحسبوا لو كوفيسيون ديال فونكسيون دابا غادي نشوفوا كيفاش اننا غادي نحسبوا لو كوفيسيون ديال فونكسيون لينيير يعني كيفاش غادي نحسبوا معامل داله خطيه اذا اول شيء غادي نعطيو الخاصيه اللي كنخدموا بها باش نحسبوا le coefficient d'une fonction linéaire. Donc, soit f est une fonction linéaire, donc le coefficient de la fonction f et le nombre a est égal à f de x sur x. Donc, on va دائما f de x sur x. يعني كنقبضوا soit كنقسموهم على الأعداد. Donc, غادي نديرو exemple باش نفهموا كيفاش اننا غنطبقوا هاد البروبريتي باش نحسبوا le coefficient. Donc, soit f est une fonction linéaire telle que شو معنى مزال هاد المعطيات donc telle que f les 4 est égal à 20 donc عطاونا هاد المعطى هذا وقالوا لنا حسبوا لو كوفيسيون donc la question هي calculer le coefficient de la fonction f. Très bien. مزيان. دابا غادي نمشيو نحسبوا لو كوفيسيون ديال هاد لا فونكسيون اللي عطاونا المعطيات ديالها. دونك اش غنديرو؟ دونك غنديرو réponse. Regardez bien. Donc, qu'est-ce qu'on dit? Donc, la fonction, c'est une fonction linéaire. À chaque fois, on a f est une fonction linéaire. Alors, f, il s'écrit sous forme de... Donc, alors, f de x est égal à x. مزيان. دونك حنا اشنو غرضنا هو نحسبوا هاد ا. دونك حسب القاعده فان ا اللي هو لو كوفيسيون اش كيساوي f de x sur x. دونك donc هنا غنديرو a est égal à f de x sur x. مزيان. donc et on a donc شنو عطانا في المعطيات؟ عندنا f عطاونا f لي 4 تتساوي 20. مزيان. دونك هذا المعطى هو باش نخدمو باش نجبدو لو كوفيسيون دو لا فونكسيون f. اش غنقولو؟ دونك غنقولو عندنا f لي 4 تتساوي 20 الوغ غنمشيو نخدموها في هذه القاعده هذه. دونك غنعوضو هنايا دونك غنكتبو هنايا الوغ ا اللي هو لو كوفيسيون اش كيساوي دونك عندنا f لي x sur x دونك f لي x هنا دونك شنو معنى مزال هاد x كيتعاود هنا ويتعاود هنا نفس العدد. اذا عندنا هنا 4 هو f لي 4 sur quoi sur 4 علاش؟ لان عندنا هنا x تيتعاود هنا وتيتعاود هنا دونك x دونك عندنا 4 تري بيان. دونك دابا غادي نعوضو واش عندنا f لي 4 اش كتساوي؟ f لي 4 كلها كتساوي 20 دونك غنعوضو نحيدو f لي 4 ونديرو بلاصتها 20 وغنديرو 4 نحطو 4 هكا وغنجبدو لو كوفيسيون هو اش؟ دونك 20 sur 4 هي 5. Alors le coefficient de la fonction f هو le nombre 5. مزيان. دروكا فاش لقينا لو كوفيسيون alors la fonction f s'écrit sous forme
اذا لقينا لو كوفيسيون. اذا دابا نكتبوا لا فونكسيون ديالنا هي اف لي اكس اش كتساوي. قلنا اف لي اكس تساوي ا اكس ياك. لقينا ا شحال تساوي لقينا ا غادي نحيدوا ا ونعوضوها باش ب 5 غتولي عندنا 5 اكس. دونك هذه هي لا فونكسيون ديالنا لقينا لها لو كوفيسيون. دونك هذه هي الطريقه باش كنلقاو لو كوفيسيون دون فونكسيون لينيير. نمشيو دابا ونشوفوا لا ريبريزونطاسيون غرافيك دون فونكسيون لينيير، يعني التمثيل المبياني لدالة خطية. دابا غادي نمشيو نشوفوا كيفاش غنديروا لا ريبريزونطاسيون غرافيك دون فونكسيون لينيير، يعني غنشوفوا التمثيل المبياني لدالة خطية. إذا représentation graphique d'une fonction linéaire. Les temthil المبياني لدالة خطية. Donc اش كتقول propriété. Donc la représentation graphique d'une fonction linéaire est une droite qui passe par l'origine du repère. يعني أن التمثيل المبياني لدالة خطية دائما تيمر من أصل المعلم، يعني l'origine du repère اللي هو le point مزيان. إذا دابا غادي نشوفوا واحد لا ميثود اللي ساهلة باش أننا نرسموا la représentation graphique d'une fonction linéaire. Donc الطريقة بسيطة جدا. دونك هنا غنديروا واحد المثال بسيط جدا. دونك ناخذوا غير اف لي اكس. دونك سوا اف. دونك شوفوا هذا ليكزومبل هذا. دونك سوا اف اون فونكسيون linéaire telle que. دونك عندنا اف لي اكس كتساوي 2 اكس. دونك هذه هي لا فونكسيون. دونك شوفوا هذا المثال. دونك اش طلبوا لنا؟ قالوا لنا ريبريزونتي غرافيكمون لا فونكسيون اف. دونك نديروا لا ريبريزونطاسيون ديال لا فونكسيون اف. دونك غرافيكمون لا فونكسيون اف دون ان روبير او اي جي. دونك شوفوا دابا هي فونكسيون حتى كيفاش غنديروا لها التمثيل مزياني اللي هي لا فونكسيون اف لي اكس تساوي 2 اكس. تري بيان مزيان. دونك اش غنديروا دابا؟ دونك غادي نديروا واحد الجدول وغنديروا هنا اكس وهنا اف لي اكس. هنا غنديروا دائما في لا فونكسيون لينيير ديما غنديروا 0 1 ساهلين. هاد العددين ساهلين بيجونا بسط في الحساب باش دغيا نرسموا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون لينيير. دونك اش غنقولوا؟ دونك اولا غادي نحسبوا ليماج ديال لو نومبر 0 بار لا فونكسيون اف، وغادي نحسبوا ليماج ديال لو نومبر 1 بار لا فونكسيون اف. نمشيو دابا نحسبوا ليماج ديال 0. دونك عندنا اف اكس تساوي 2 اكس. الوغ غنحيدو اكس ونديرو بلاصتها 0. اذا نحيدو هنا اكس ونديرو بلاصتها 0. اذا بغينا نحسبوا ليماج ديال 0. دونك اف لي 0 اش كتساوي 2 فوا 0 هي 0. اذا ليماج ديال 0 هي 0. مزيان. نمشيو دابا نحسبوا ليماج ديال اش؟ ديال واحد. دونك اي اون اف لي 1. دونك صورة واحد هي اش؟ غنعوضو اكس باش بواحد هي 2 فوا 1. دونك عوض اكس ب 1 خصني نعوض اكس هنا ب 1. غتعطينا اف لي واحد هي 2 فوا 1 هي شحال؟ هي 2. دونك اف لي 1 هي 2. دونك اف لي 1 دونك صورة واحد هي 2 بار لا فونكسيون اف. مزيان. فاش كنعمر هذا الطابلو كنقول بان لا ريبريزونطاسيون غرافيك il passe par 2 بوين. هاد لو بوين 0 كنعرفها بانها هي لو بوين او. كنقول بان هاد لا دغوات il passe par 2 بوين. البوين الاولى هو او حيت 0 ها هو 0. البوين الثانيه غنسميها انايا نسمي لو بوين غنسميها مثلا ا ونعطيها قلنا اكس ديالها هو 1 و اي ديالها هو 2. دونك هذا هو اش هو هادو هما لي دو بوين اللي غيمر منهم اش اللي غيمر منهم لا دغوات كي باس بار لوريجين دو روبير. نمشي دابا نمثل هاد لي دو بوين او اي ا. دونك او راه عندنا ديجا. الوغ بيمر لا دغوات غيمر من هنايا من لو بوين او اللي هي 0 وغيمر من ا. اذا خصني نمثل ا. اذا ضروري ناخذ الكوس وندير التعامد. دونك قلنا لابسيس هو 1 ولوردوني هو 2. دونك غنجي هنايا
غندير التعامد، دونك ندير اسقاط ضروري، الا ما درتوش راه خطا. هنايا غيكون التعامد بحال هكذا ضروري، وهنا كذلك غيكون التعامد بحال هكذا. دونك هذا هو لو بوين ا. شنو هما لي كوردوني ديال لو بوين ا؟ هو 1 2. الوغ هاد لا دغوات il passe par دو بوين، قلنا تيمر من او و تيمر من ا. اذا غنصيب بين النقطتين وغادي نحصل على لا ريبريزونطاسيون غرافيك سو فورم ديال دغوات كي باس بار لوريجين دو روبير. اذا هذا هو لا دغوات، شفتو كيتيمر من الاصل. دائما فونكسيون لينيير لا دغوات il passe par لوريجين، دونك تيمر من ا و تيمر من او. اذا هاد لا دغوات خصنا نعطيو المعادله ديالو. دونك ليكواسيون ديال هاد لا دغوات ساهله، كنمشي كنهز هاد لا فونكسيون لينيير اللي هي اف لي اكس تساوي 2 اكس، كنحيد اف لي اكس وكندير بلاصتها ايكغيك. دونك غندير ايكغيك، دونك لا دغوات دي نسميه دي مثلا، وندير دو بوين وندير ايكغيك تيساوي 2 اكس. دونك ايكغيك تيساوي 2 اكس. دونك هذه هي ليكواسيون كارتيزيان ديالاش ديال لا دغوات دي كي باس بار لوريجين دو روبير. هنايا حيدنا اف لي اكس ودرنا بلاصتها ايكغيك، لان ايكغيك هي اف لي اكس. اذا هذه هي الطريقه ببساطه ديال رسم التمثيل البياني لداله خطيه. حتى لهنا غادي نكونوا كملنا الدرس ديال الداله الخطيه ان شاء الله تعالى. ومن بعد غنشوفوا ان شاء الله واحد التمرين شامل اللي فيه كاع الحالات ديال الاسئله اللي كيتحطوا في هذا الدرس هذا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.